الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا نشكركم شكرا أنكم متحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير عما في الضمير، فها هو يقدم إليكم الكلمات الدينية السهلة السائغة، فالمرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها الإخوة الأحبة، هذا ليس من البدع والعجب، بل هو من الحقائق الناصعة أن الصلاة كانت مشروعة في شريعة كل نبي من آدم إلى محمد إلى العربي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في الصورة والهيئة. لذلك بذل أتباع تلك الشريعة محاولاتهم نحو الصلاة، ولكن نشأ فيهم أيضا أولئك الذين نبذوها وراءهم ظهريا وأضاعوها، كما قال عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أيها الإخوة الأحبة، الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ في الشريعة المحمدية، سواء كان ذكرا أم أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أو حرا، سواء كان ذكرا أم أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أو حرا. وهي المميزة بين المسلم والكافر، كما جاء في الحديث الشريف الذي رواه البخاري أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. من أجل ذلك أجمع بعض من الفقهاء والعلماء على أن تارك الصلاة كافر في معنى الكلمة، نظرا إلى هذه الأهمية. وقد أمر الله سبحانه وتعالى الصلاة في القرآن الكريم مرات وكرات بقوله: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وجاء في موضع منه: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وأيضا قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أيها الإخوة الأحبة، إنكم على علم جم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أكد على أداء الصلاة تأكيدا بالغا في الأحاديث، لأنها على رأس العبادات بعد الشهادتين، والصلاة هي العبادة التي يناجي فيها الإنسان ربه ويبدي استكانته وعجزه وصراعته أمام ربه، ويبدي استكانته وعجزه وصراعته أمام ربه، فلا تتجلى من أعمال العبد في حالة الصلاة إلا ضعفه وعجزه واستكانته، بدون أن يكون هناك أي تمييز بين الغني والفقير والشريف والوضيع والسيد والعبد في حالة الصلاة.
ولا تبرز المساواة الحقيقية إذا كانوا قائمين في صف واحد يعبدون ربهم في أسلوب خاص. لقد صدق الشاعر الهندي محمد إقبال قال: قام محمود وأياز في صف واحد فلم يبق هناك أحد عبدا ولا سيدا.